السلام عليكم، معكم سناء من قناة سناء هم مساعدة الصيدلي. بالنسبة للاخوات اللي سولوني على crème hydratante يكون زوين للبشره الجافه، البشرة اللي جافة بزاف بزاف، شديدة الجفاف، كنصحكم تاخذوا Cicaplast Baume B5 plus من La Roche-Posay، واحد الكريم لا يعلى عليه. ما كايناش شي حاجة اللي تقدر، هادشي كامل اللي دوزت في la pharmacie ما كايناش شي حاجة احسن من هاد La Roche-Posay. انصحكم تاخذوا هاد La Roche-Posay، فوق من انها كترطب، كتعطي واحد الترطيب اللي قوي بزاف للبشره اللي متضرره بزاف، راه هي réparatrice، كتعالج لينا وكترمم البشرة المتضرره. كان عندك شباب وبقى لك les cicatrices، ولا كان عندك الكلف وبقى لك، المهم البشرة ديالك جافة بزاف، بداو تيبان لك les rides رقاق، كنصحك تاخدي هاد الكريم، خطير. انا راه ما كتخطانيش، كتسالي قبل ما تسالي مع.